انه والله اذا ناس انبسطوا بحفلة وعلوا علم الثورة بيطلع كم جحش، كم ابن زانية، كم وسخة بيجي بيحكي وبيسبسب. شوفوا، لا كلياتكم بقلب بعض. نحن بالنسبة إلنا سوريا إلنا كلياتنا. حبيتوا تاكلوا صرامي ونعيش مع بعض بعقد اجتماعي جديد، نحترم بعض، أهلا وسهلا. أما أي كلب فيكم بده يسب، إذا الشباب بأجهزة الأمن والإدارة العامة ملتهيين بشي تاني وما بيشوفوا هالحشرات، نحن بالنسبة إلنا بنمعسهم. عرفتوا شلون؟ يعني اللي وقفنا بوش بشار الأسد، وأنا وقفت بوش نظامه وما خفت، ولا منك إلو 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 بحط صرامي بتمكن. عرفتوا ليش اليوم أنا طلعت؟ يا أولاد العاهرة، نحن عائلات، عنا بنات، عنا أولاد. مين انتو يا خروات؟ بعدين مين حرر دمشق؟ هيئة تحرير الشام، أهلا وسهلا على راسنا، أهلا وسهلا على راس أبونا وأمنا. انتو اجيتوا، الجيش انسحب وما قاوم، حطيناكم على راسنا. تفضلوا، قلنا البلد بلدكم، عم نستنى شو بدكم تقدموا، ولهلا ما شفنا شي. عم نشوف انه انتو عم تعملوا تحالفات. انا هذا الشي ما بنتقده، تعرفوا ليش؟ لانه هذا الشي بيرجع لإلكم، والمستقبل هلا بده يبين اذا بدكم تقدموا شي للناس. ساويتوا حكومتكم،